السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم. عندما تذكر نسيبة بنت كعب الأنصارية أم عمارة فأنت لا تتحدث عن فرد، كلا، إنما تتحدث عن أمة في فرد. تتحدث عن التاريخ، عن المبايعة المربية العابدة المجاهدة راوية الحديث، لم تترك فضيلة إلا وكان لها فيها نصيب. نجحت مع الله ومع رسوله، نجحت مع زوجها، نجحت أما ومربية. تزوجت من زيد بن عاصم فولدت منه عبد الله وحبيبا. تعجز الكلمات أن تعبر عنها، فهي امرأة ب1000 رجل إن لم تكن بأمة. بايعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم العقبة على الجهاد والنصرة، وصدقت ووفت. ففي يوم أحد خرجت أم عمارة وزوجها وولدها عبد الله وابنها الصغير حبيب، خرجت تسقي العطش وتضمد الجرحى. لكن سرعان ما تحولت المعركة من نصر للمؤمنين إلى جولة للمشركين، وتفرق الصحابة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، وتلقي أم عمارة ما في يدها وتسرع هي وزوجها وولدها ليدافعوا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. أسرة كاملة تفدي رسول الله، ويسقط زوجها شهيدا، لكنها ثابتة هي وولدها، حتى رأى رسول الله رجلا يولي هاربا ومعه ترس، فقال له: ألقي ترسك إلى من يقاتل. فألقاه، فأخذته أم عمارة تحتمي به وتقاتل وتدافع عن رسول الله. وأتى ابن قمئة يريد قتل الرسول صلى الله عليه وسلم، فاتقت الضربة بجسدها وألقت بجسدها على رسول الله، وصارت ضربات السيوف والرماح تنهل من جسدها 13 جرحا عميقا في جسد امرأة أرادت أن تعلمنا معنى الحب. وأعياها التعب والجراح وكادت تسقط، فنظر إليها صلى الله عليه وسلم قائلا لها: من يطيق ما تطيقين يا أم عمارة؟ فقالت: أطيق على أن أكون رفيقتك في الجنة. فقال لها: لست وحدك يا أم عمارة، أنت وأهل بيتك جميعا، اللهم اجعلهم رفقائي في الجنة. ولم تتخلف عن رسول الله مشهدا من مشاهده، فتحضر مع رسول الله غزوة بني قريظة وخيبر، وحضرت بيعة الرضوان لتنال رضا الله، فهو القائل: لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة. وحضرت حنين، وقد زلزلت الأرض من تحت أقدام المسلمين يوم أن أعجبوا بكثرتهم، وتفرق الكثير عن رسول الله، ولكن هيهات لأم عمارة أن تفر وتدع رسولها، بل ثبتت مع الثابتين ووقفت تدافع عن رسول الله حتى دفعتهم، بل وقتلت أحد المشركين بيدها. ونأتي الآن لأشد مشاهدها ومواقفها التربوية والبطولية، يوم أن أراد الرسول صلى الله عليه وسلم أن يرسل أحدا لمسيلمة الكذاب مدعي النبوة، وهي مهمة ليست باليسيرة، يحتاج لها أسدا قد رضع الإسلام وتربى على الإيمان. فانتدب الرسول لهذه المهمة حبيبا بن زيد، وأمره أن يذهب إلى مسيلمة، وامتثل الشاب التقي ابن أبيه وأمه، وحمل رسالة رسول الله لمسيلمة، ووقف أمام مسيلمة وسأله: أتشهد أن محمدا رسول الله؟ قال: نعم. قال له مسيلمة: أتشهد أني رسول الله؟ قال حبيب: إن في أذني صمما فلا أسمع ما تقول.
فقال مسيلمة لجلاديه: اقطعوا أذنه. ثم أعاد عليه السؤال، وأعاد حبيب نفس الإجابة دون خوف أو تراجع، ولم لا، وهو ابن أم عمارة نسيبة بنت كعب الأنصارية. فأمر مسيلمة بقطع عضو آخر من جسده، وظل الأمر كذلك حتى فارق حبيب الحياة شهيدا وعلى شفتيه ابتسامة الرضا بما صنع. ويصل الخبر إلى أمه أم عمارة المربية العابدة المجاهدة الصابرة، فقالت بملء فيها: لهذا اليوم أعددته، وعند الله احتسبته. ومات رسول الله، لكن لم تمت عزيمتها ولم تفتر، وارتدت القبائل العربية، وتخرج أم عمارة بين المقاتلين لحرب المرتدين، وخرجت لقتال مسيلمة الكذاب مدعي النبوة، غيرة على دينها وثأرا لولدها. وحضرت حرب اليمامة، وقاتلت وشاركت في قتل عدو الله مسيلمة، وقد تجاوز عمرها 60، وقد قطعت يدها وجرحت 11 جرحا، لكن كل ذلك يهون ما دام الله قد أقر عينها في عدوه وعدوها، فسجدت لله سجدة شكر طويلة عرفانا منها بفضل الله عليها. ونتعلم من أم عمارة: أولا، حب الرسول ليس مجرد كلمات جوفاء، ولكنه أفعال تترجم على أرض الناس يرونها ويروونها. ثانيا، لن تنصر هذه الأمة إلا عندما يقدم كل منا لدينه أفضل ما يستطيع، وليس فضلة ما يستطيع. وأخيرا، الواجب علينا: هؤلاء دافعوا عن رسول الله حيا بينهم، وعن دينه بعد مماته، ونحن إن كنا نريد أن نسير على دربهم فلندافع عن ديننا الذي يعيش الآن بين مكر أعدائه وجهل أبنائه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.